السلام عليكم. شوفوا journée شابة اليوم، vraiment journée شابة. Port تاع La Pérouse، هيا هذه spéciale للمراد عيساني تاع la Normandie، مسكين راهم ال mauvais temps. بعث لي فيديو، ها عندهم الشتاء وال mauvais temps. حنا هنا في l'Algérie، هنا هاي لك في الجزائر، هنا هاي حال شباب. هايك السردينة، نخرجو كش من صيدو palangrotte. هاي لك j'ai aimé لو كان راك معانا لهنا à l'occasion. مهدي راهو دخل la cour des grands vu la pêche اللي دار بها البارح، هذيك اللي بارطاجيتها، vraiment extraordinaire. الله الله يبارك. Passe le bonjour المهدي. الله غالب، la prochaine fois ان شاء الله تكونوا معنا هنايا. السلام عليكم. Bon اليوم نهار palangrotte، بصح مازال ما كاش الحوت. كاين واحد الجماعة قالوا لي كيفاش تقطع السردينه، كيفاش تامورسيها. هي حاجة simple، واني درتها في واحد الفيديو تاع palangrotte، بصح معليش نعاود نديرها. هي السردينه de préférence تكون هادي la moyenne، هذه هي la moyenne. علاش؟ باش كي تقطعها تجيب لك مرسوات شابين، و même temps تكون عندك une quantité. تشري كيلو سردين تكون عندك une quantité شغل توفي لك. هاوليك تقطعها des petits morceaux هكذايا normal عادي. هاوليك ومن بعد l'amorce تاعها simple nette claire. هايليك دخل من هنايا الصناره تاعك، تعاود تخرجها من هنايا عادي، تخرجها هكذايا وتطلق الشلمبر تاعك. هذا مكان وتطلق l'amorce تاعها simple. اليوم كما قلت لكم الحوت ما كاش، السيادة ما كاش، بصح لقينا حاجة، لقينا حاجة ماشي مع وايدنا نلقاوها، بصح دوكا ولات ظاهره ولينا نلقاوها. Bon هي وشنو لقينا؟ هذا البيدون، يا ربي يا ربي، بيدون هذايا. واشنو البيدون هذا؟ تشوف فيك حل داخل. هذا بيدون نتاع l'essence، هذه تاع جماعة الحراقه، ان شاء الله مواليه يكونوا لحقوا. Bon ربي يهدي ما خلق ان شاء الله. على حساب واش رانا نشوفوا les vidéos على صحاب الحراقه اللي راهم يموتوا وكلش، صافي بدون تعليق. هذا ما راهو هاوليك bidon بال sans plomb، هذايا راهو لك هاو خضر، l'essence اللي فيه خضر. صافي même للصيادين اذا لقيتو بيادن يفلوطي ولا روح ليه شوفوا، ماشي شرط يكون شبكة، يقدر يكون essence، même تنحيه هو من البحر، من نحيه من البحر وخلاص. هاو déjà راهو معمر ب les moules، هاو هذا باين بلي عنده بزاف وهو في الماء، هاو تربى فيه كاع يتك les moules. الصحة والعافية. اليوم ما كاش الحوت، كاين l'essence. هاي ليك باش شحال من ريت هادية. ان شاء الله ان شاء الله مواليه يكونوا لحقوا وين كانوا حابين يروحوا بلا ما صرا لهم والو في البحر. ظاهرة الحرقة هذه يا ربي يهدي ما خلق ان شاء الله. يلزم هاي ليك حبيبه، يلزم يصبر. كيما حنا دوكا رانا في هذا ال poste هذايا، عندنا شحال ما قاستنا حتى حبه. يلزم الانسان يصبر، au moins يسخن ال poste تاعو حتى تقدر تضربك حبه شابه. هاي ليك حبيبه، الله يبارك، هاي حبيبه pagre ما شاء الله. ما شاء الله. ها. ليك نزيدو كاينه حبه واحدة اخرى، هاي ليك كاينه deuxième. لا باس لا باس، الصحة والعافية.